كنوجدوا القهوه، غنديروها ونخلوها على جنب. كنديروا كاس ونص ديال القهوة معصره مع نص كاس السكر، واللي ما عندوش ممكن يدير نيسكافيه في بلاصة القهوه، يدير كاس ونص ديال الماء و3 المعالق كبار ديال السكر. دابا غادي نسخنوها تيذوب السكر ونحبسو. ودابا غنجهزو ال ganache ديال الشوكولا. غنحتاجو فيه كاس كبير ديال الكريمه، 120 غرام ديال الشوكولا، واحد العشق كبيرة ديال الزبده. غنديرو الكريمة تغلى اول حاجة فوق البوطه، عاد غنزيدو الشوكولا. دابا مني غلات غنطفيو عليه، هو سخون غنزيدو فيه الشوكولا. دابا ملي داب لينا الشوكولا غنزيدو عليه عاشق ديال الزبدة ونحركوه، وحين الكريمة كتكون سخونة دغيا كيذوب الشوكولا. دابا منين دابت الزبدة والشوكولا غادا نغطيوه وغنخليوه في الثلاجة حتى نبغيوه وغنجبدوه. دابا غادا نصاوبو كريمة ديال الزبدة. نحتاجو فيها 100 غرام ديال السكر سنيده، شي كاس لاروب ديال العنبه، واحد 30 مليلتر ديال الماء، وربعه البيضات كبار الا كانوا عندكم، الا كانوا صغار كيف ما عندي انا ديروا 5 صغار، فانيا، 2 معالق ديال نيسكافيه، 120 غرام ديال الزبده. اول حاجة غادي نخلطوا واحد شوية الماء مع هاد نيسكافيه ونخليوها على جنب. الا كانت عندكم النكهة ديال القهوة ماشي مشكل، من الاحسن. انا ما عنديش، غندير هاد النيسكافيه. دابا ملي صوبنا هادي غنخليوها على جنب. ناخذ السنيده، نزيدو عليها vanille، نزيدو عليها داك شوية الماء وغنديروها فوق البوطه وما نحركوهاش، نخليوها حتى تيمشي ديك السنيده ما تبقاش تبان. دابا مني كيمشي داك السكر، ملي كيبان لكم اختفى السكر، تحسبوا شي 4 ديال الدقائق هكاك صافي وكتحيدوها. غادا نضربوا داك البيض مع داك ال sirop اللي درنا وهو سخون، غنبقاو نزيدو بشوية بشوية. نبقاو نطربو، حنا كنزيدو في داك ال sirop، حنا كنطربو كنزيدو في داك ال sirop حتى كنساليه كامل عاد، وكنحس به برد كنمسوها من هنايا وكنمسو لهذا la crème. مني كتحسيها بردات عاد كتبداي تزيدي الزبدة. انا دابا غنطرب. دابا غادي نمسوها نشوفوا كيفاش اللون ديالها ابيض وال volume ديالها ضعف. غادي نمسوها صافي بردات. ملي كتبرد عاد كنزيدو الزبدة وكنزيدو ديك القهوة. كنزيدو ديك القهوة غنزيدها كاملة دابا. دابا مني زدنا ديك القهوة وطحناها درناها كاملة، غنزيد الزبدة بشوية بشوية. دابا ملي سالينا التضراب، ملي كنساليو الزبدة صافي كنحبسو، ما كنبقاوش نضربو فيها باش ما تزيدش تخسر. شوفوا كي ولات كريمة ديال الزبدة ديالنا. دابا نديروها في الثلاجة حتى نبغيو نديرو المونتاج ونعاودو نجبدوها. تقدروا ديروها نهار قبل ماشي مشكل. دابا غادي نصوبوا البسكوت ديالها. بسكوي غنحتاجو فيه 4 البيض، نص كاس كبير ديال السكر glacé، ربع كاس ديال ال force، جوج كيسان ديال اللوز مطحون بقشورو ولا يكون بلا قشور ماشي مشكل، قرصة الملح، 4 البيضات، فانيلا، وربع كاس ديال الزبدة مذوبه. غنبداو بالبياض ديال البيض، نطلعوه هو الاول، نطربوه ونخليوه على جنب. نديرو معاه قرصة الملح، غيتبدل اللون، غيولي بحال la mousse. غنبداو نضيفو ليه دوك جوج معالق ديال السنيده بشوية بشوية حتى يسالي. طربناه وسالينا، شوفوا كيف ولا. غنحطوه على جنب وغنخليوه حتى نكملوا الكيك ديالنا. ودابا كنضيفوا البيض، غنضيفوا عليه vanille، غنضيفوا عليه سكر glacé في نفس الاناء اللي درنا فيه البيض البيض. غنضيفوا عليه جوج كيسان ديال اللوز، تقدروا ديروا الفول السوداني في بلاصتو الكاوكاو. غنضربوا واحد الضربة. داك الدقيق اللي بقى عندنا نحاولوا دابا نضيفوا شوية ديال البياض البيض ونحركو، عاد من بعد نضيفوا البياض البيض كامل، ولكن نحاولوا ما نكسروش البيض وحنايا كنحركو فيه، نديرو بحال هكا من تحت الفوق، من تحت الفوق. ودابا ملي خلطناه مزيان بهاد الطريقة غنزيدو عليه ديك الزبدة اللي باقا عندنا ونحركو. من بعد ما سالينا كنديرو نصف الكمية في هاد اللاطه، كندخلوها الفران حتى طيب، كنعاودو نديرو نص الكمية الاخرى باش نقدروا نقطعوه ونصوبوا داك المونتاج ديال الكاطو. بعد ما طيبنا دوك جوج طبقات ديال البسكوت كنقطعوهم، خاصنا نديرو 3 طبقات، كاينين جوج طبقات هكا، ودوك الطروفه اللي شاطو لينا غادا نديرو ليهم بحال هكا باش كيجيونا 3 طبقات. نديرو الطبقة الاولى فوق شي، انا درت ليها هاد القاعدة. دابا غادي نسقيوها مزيان بالقهوة، خاصها تسقى مزيان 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 حتى تشرب القهوة مزيان، ضروري تشبع قهوة. غنزيدو ليها واحد الطبقة ديال الكريمة اللي درنا، خاصها تكون هكا، نقدروا ندهنوها ما تكونش قاصحة، اللي كانت قاصحة غير صبروا عليها شوية تتولي بحال هكا، ملي ديروا لها هكا تدهن مزيان. ملي سرحناها مازال غادا نعاود نزيد نسرحها مزيان، غنعاود ندير عليها هاد الطبقة اخرى ونعاود نوريكم كيفاش الشكل النهائي ديالها. لصقناهم غنعاودو تاني نشربوها بهذيك القهوة مزيان، راه ما كيبانوش هاد الجوج ملاصقين ملي كديروا ليهم هكذا. من بعد غادا نسقيوها مزيان، غادا نزيدو ليها هاد الكريمة، الطبقة ديال كريمة الشوكولا اللي كنا درنا، الكاناش ديال الشوكولا. دابا غنزيدو واحد الكريمة ديال الشوكولا، واحد الطبقة، غنسرحوها مزيان، عاد غنزيدو الطبقة الثالثة. نزيدو الطبقة الثالثة ملي درنا الطبقة ديال الشوكولا. دابا غنعاودو نزيدو نسقيوها ونعاودو نزيدو لها طبقه الكريمة. ماشي مشكل هاد الجناب هكا حيت شفنا غنساليو وغادي نقطعوهم واخا يكونوا بحال هكا في الاول. بعد ما بردت الحلوة ديالنا غندير واحد شوية الشوكولات في ال bain-marie حتى يذوب في حمام مريم. من بعد غنزيدو عليه واحد ربع كاس ديال الزيت وغنحركوه مزيان وغادي نخويوه فوق هاد الحلوة حتى تبرد. ومن بعد غادي نقطعوا على الجوانب ديالها باش تجي مقاده. ملي بردات لينا غادي نقطعوا ليها هاد الجوانب وغادي نزوقوها. هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا اوبيرا. هي سهله، هي فيها شويه المراحل، مش مشكله. زوقناها بهاد الوريقات ديال الشوكولا، درنا ليهم الذهبي وشويه القهوه على هذا الشكل. زوينه، تقدروا تقطعوها كما بغيتو، صغيره ولا كبيره ولا كما بغيتو.